بشدة بيكون راجع راجل وسندان وراجل وقت الشدة يقول لك ثانية بس هستأذن المدام. العجب يا على سبع البرومبا اللي سايب مراته ماشية على كفة وانا كل ما اقول له عيب اختشي يقول لك عيب تجيب مصاريفها وعجبي. العجبي على سبع البرومبا اللي سايب مراته ماشية على كفة وانا كل ما اقول له عيب اختشي يقول لك عيب تجيب مصاريفها وعجبي. ودي اخرة الكلام اهي راحت على الجدعان اللي يزل الست ويعرف يقفان. هل يا غاوي فن الخواطر اسمع منها واكبر خاطر انا جاي لكم بخواطر ومعايا كتاب مغربي في عشر دستر اول من الصف انا كاتب في نفسي وعزة نفسي منعاني ده انا بحب سري وكلمة السر منعاني وقولت اه فعز الليل منعاني وتالت من الصف الاول المكتوب والتالت انا كنت غالب وصبحت انا المغلوب شكيت المية لحفلة الأحجار أصعب على المؤمن يا ناس وأصعب على الكفار أصعب على الوحش اللي ساكن الجبل ونار أصعب على الطفل اللي في اللفة وهو لسه صغار وسابع من الصف حاربني يا زمان بكل سلاح وأنا راضي اللي بأصلك معايا زمن وانا برضو راضي يا ابو 300 محكمة يا ابو 400 قاضي يا ابو 300 محكمة يا ابو 400 قاضي والله انا لو شكيت اللي بيا راح انفخ القاضي. القاضي قال لي اسمك ايه؟ قلت له راضي. قال لي راضي الغلابة وربنا يا اهل رشيد براضي. انا اللي رديت بالهم وانا اللي رديت بالهم والهم بيا مش راضي مش راضي مش راضي. انتوا اجدع ناس الدنيا والله. ايهو يا ولد انا راسي انتوا اجدع ناس كده. انتوا برضو اه طبعا المحمودية واللي بيجي من المحمودية أسياد مرضين عليه وعياد معانا والنبي عشان انا بحبهم والله. صاحب جدع بقى في الزمن ده معجزة بقى كل شاطر في النبالة والأذان أيوه دخل الطمع ودخل في قلبه حد عن الغنية وقال سلام يا صاحبة شوف وشك بخير سلام يا صاحبي ياللي كنت بقول عليك ضهري وحماية كنت ماشي معك بقلبي على عمان سلام يا صاحبي عن الغوايا ياللي كنت بقول عليك ضهري وحماية كتير يا ما فانتازيا ماشي معاك بقلبي على عمان احسن عطية بتضحك في وشي على ست الكل الغواب بعمل على الغواب كتير يا ما يا عمو سلام يا صاحبي من اللي كنت بقول عليك ضهري وحماية كنت ماشي معك بقلب على عماية
تضحك في وشي ومتستحلاش تضرب من ورايا يلا نفوت بأسيرة أصلك صاحب عيرة يلا نفوت بأسيرة أصلك صاحب عيرة مش صاحب علشان مصلحتك وتعمل انت سعيرة قولي شوارع قولي روح الله يسجن قولي شوارع قولي روح الله يسجن ما تقولي شوارع قولي روح الله يسجن ما تقولي شوارع روح الله الله اسمي يلا بينا بقول لكم يا رجاله ما تيجي نعمل حاجه حلوه يلا بينا ونبلغ خرطوم شويه يا عريس صلوا على النبي هنعمل حاجه حلوه يا عريس انتوا حط على نفسك بص يا عريس بص بقى بص النمره اللي جايه دي على هذا نجم مصر بص النمره اللي جايه دي بص يا رجاله انا هعمل حاجه احنا كنا في ميت غمر كان الفرح خرجان بالحركه دي لو ما عملتهاش مش هقول انا هعمل ايه صلوا على النبي اللي فرحان بس انا عارفه ان اللي حولي ده صعب بس لما نشوفه بالصعب على الرجاله اللي هيشيل الكرسي بتاعه بس اللي هيشيل الكرسي بتاعه اللي هيشيل الكرسي بتاعه راجل يا ابن راجل يا اللي هيشيل الكرسي بتاعه واشوفه يا مسالك قول لي نصيب يا جسم